السلام عليكم. من أسخف المهازل في عصرنا أن أقطاب الإلحاد واللادينية يروجون لأفكارهم من مدخل الحرية، ليس للتمرد على رجال الدين وعلى ما يسمى بالمؤسسة الدينية وحتى المجتمع، بل على الإله نفسه. وبعدما يلحق بهم الشباب المهووسون بالتمرد والتحرر، يجدون أنفسهم مضطرين للاقتناع بأنهم عبيد لأعصابهم وجيناتهم، وأن حرية الإرادة والاختيار مجرد وهم. ألم أقل لكم إن الإلحاد مستحيل أن يكون بريئا؟ يبدو لي فعلا أن شعار الحرية هو الصنم رقم واحد الذي يعبده كل ملحد ولا ديني في هذا العصر. قلنا سابقا أن دوافع الإلحاد تتعدد بحسب ظروف كل شخص وبيئته وتجربته. هناك من يبدأ عنده الانحراف بشهوة أو نزوة أو ميول شاذة أو صدمة نفسية بسبب الكوارث والحروب، أو صدمة حضارية بمقارنة الغرب اللاديني مع الشرق الذي يفترض أنه يكون متدين إلى آخره. لكن ربما الكل يلاحظ أن الملحد واللاديني لما تسقط عنده كل المسلمات والمقدسات تبقى لديه قيمة عليا واحدة وبدون أي أساس علمي. طبعا المفروض أن الإلحاد ينفي كل القيم ويحولنا إلى غبار نجمي متطور عشوائيا، هذا كلامهم. لكن تبقى لديهم قيمة الحرية أساسا لكل شيء، فقط لأنهم اختاروا وبدون أساس أن تكون هي الأساس. مثلا كريستوفر هيتشنز، ملحد معروف في الغرب بمناظراته ضد رجال الدين المسيحيين واليهود، وطبعا كأي ملحد لازم تكون الوقاحة جزء من شخصيته، لأنه الإلحاد لا يحدث أصلا بدون تمرد، والتمرد لا يكتمل بدون وقاحة. يقول هيتشنز في إحدى المحاضرات مثلا إن لديه مشكلة مع إله يراقبه في كل حركة ثم يحاسبه. يختم المحاضرة بأنه يرفض أن يخضع لهذه المراقبة، والحل عنده مثل أي ملحد هو أن يرفض الاعتراف بوجود هذا الإله طالما أنه لم تعجبه صفات هذا الإله. To demand this, to wish this to be true, is to wish to live as an abject slave. أبسط رد على مثل هذا المنطق الأعوج هو أن نفترض مثلا أن هناك إله بلا رحمة مثلا، وأنه خلقنا ليعذبنا فقط. بما أنه هو الإله الخالق المتحكم، فهو حتما قادر على أن يأتي بنا من أي مكان نختبئ فيه ليعذبنا. الحل العجيب عند أمثال هيتشنز هو أنه يفترض إذن أن هذا الإله الذي لا يعجبه غير موجود، ثم يعيش حياته القصيرة مع أكبر قدر ممكن من اللذة، ثم يقنع أكبر عدد من الناس بأن يتمردوا مثله، ويفترض أيضا عدم وجود هذا الإله، بدلا من أن يسارع كل واحد منهم قبل أن ينقضي أجله ليرضي هذا الإله كي يتقي عذابه بأي طريقة ممكنة. ولكن أصلا الوحي المحفوظ والمتمثل بالقرآن وسنة آخر الأنبياء، وحتى الوحي المشوه المزيف لدى الكنيسة التي يتمرد عليها هيتشنز، هذا الوحي يعلمنا أن رحمة الله تسبق عذابه، وأن العذاب لا يكون إلا بعد حساب عادل وبعد قيام الحجة ووضوح الطريق لكل شخص. لكن الجاحد هيتشنز يفضل أن يعيش في وهم الحرية على أن ينقذ نفسه، لذلك عاش كل حياته أسير للملذات، فكان مدمنا على الخمور والتدخين والجنس، ومدمنا أيضا وأكثر على الشهرة، فكان يعشق تصفيق الجمهور ويطلبه أحيانا بكل صراحة. لكنه في المقابل لم يلاحظ أنه كان يعيش تحت ظل قوانين المجتمع والدولة والأنظمة الرأسمالية والنخب التي تتحكم بكل تفاصيل حياته. صحيح أنه كان يتمتع بحرية التعبير جزئيا عن رأيه، خصوصا في شتم الأديان طبعا، وكان أيضا قادرا على الانتخاب ليختار بين مرشحين محدودين جدا من المتنفذين على المناصب السياسية، لكنه ظل طوال حياته جزءا صغيرا من منظومة تحركه كما تريد، وكان أيضا فردا تافها ضمن مجتمع مراقب بالكاميرات ومحاسب على كل تصرف. ولا يجرؤ هو وأمثاله على انتقاد النخب الرأسمالية والجمعيات السرية. بالنهاية مات هيتشنز بالسرطان عام 2011، وقال للناس قبل موته بقليل: إياكم أن تتهموني بأني آمنت بالله في آخر أيامي، ووعدهم أنه سيصر على إلحاده حتى آخر يوم، وهو الآن في عالم الآخرة ويتلقى النتيجة. بدأت بهذا المثال يوضح لكم مفهوم الحرية عند هؤلاء، ولكن لن أناقش مفاهيم الحرية الفردية والعامة الآن، هذا نقاش فلسفي وقانوني وأخلاقي أيضا. سأناقش معكم في هذه الحلقة فقط فكرة حرية الإرادة، وكيف يتناقض الملحدون عندما يصلون إلى هذه النقطة. نحن بدأنا هذه السلسلة بحلقة مفصلة عن الدور الذي لعبه البروفيسور البريطاني الراحل ستيفن هوكينج في تضليل ملايين البشر،
والإعلام الذي استغل صورته كمقعد مسكين وعبقري خارق لترويج قضية واحدة فقط، وهي الإلحاد. هوكينج مات واكتشف أخيرا أن هناك ربا يحاسبه، لكن للأسف قناة ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي دبلجت قبل عدة شهور برنامجا جديدا لتقدم من خلاله للشباب العرب المزيد من هراء هوكينج، بعبارة أخرى لنشر الإلحاد في إطار العلم. البرنامج بكل براءة اسمه العباقرة مع ستيفن هوكينج. لن تسمع في البرنامج كله أي كلمة صريحة عن الله والدين والإلحاد طبعا، فهو يقدم لك الإجابات الفلسفية عن الوجود ويحاول أن يدخلها إلى عقلك على أنها من نتائج العلم وعلى يد العباقرة، يعني فيزياء وفلك وطب أعصاب فقط، وليست آراء شخصية ولا أساطير دينية لا سمح الله. هوكينج قال في مقدمة كتابه التصميم الأعظم إن الفلسفة ماتت، ثم ملأ كتابه نفسه بالفلسفة وظل حتى آخر أيام حياته يتفلسف. عبقري مثله من غير المعقول أنه لم يكن يعرف الفرق بين الفلسفة التي يزعم أنها ماتت وبين ما يقدمه من أجوبة فلسفية على الأسئلة الوجودية. مستحيل أنه لم يكن يعرف أن ما يقدمه ليس علما بل فرضيات فلسفية بحتة لا تختلف عن أي أسطورة من الأساطير الوثنية والسحرية والغنوصية ونظريات الكائنات الفضائية. الشيء الوحيد المرفوض عنده وعند أمثاله طبعا من المؤسسة العلموية هو وجود وحي من إله خالق ومدبر لهذا الكون. سأستعرض معكم اليوم حلقة من برنامجه غير البريء عنوانها لماذا نحن هنا، لنرى كيف سيزرع في عقول العوام إلحاده غير البريء. جميعا لدينا أسئلة كبيرة، إنه جزء مما يعنيه أن نكون بشرا. هل أنا سيد قدري؟ شوفوا الآن كيف يتم توظيف قوة الصورة. عبقري مقعد وعاجز عن الكلام، لا يريدون أن نتعاطف معه فقط بل أن نتعامل معه على أنه العقل الخارق والمجرد، وعندما يتحدث فلا تسمع سوى صوت الروبوت الذي يقرأ ما يكتبه هوكينج على الكيبورد لأنه عاجز عن النطق. هكذا نشعر أننا أمام كائن خارق متجاوز للجسد المادي، كل شيء في جسده معطل إلا العقل، وهذا العقل الجبار لابد أن يكون متفرغا للإبداع والإبحار في المورائيات حتى يكشف له الغيب، وعلينا نحن المشاهدين العوام أن نتلقى كل ما يقوله هذا العبقري على أنه الحق. باختصار هوكينج هو الصورة المثالية للنبي الملحد. نعم، نحن لدينا نبي مرسل من الله بخوارقه ومعجزاته وصفاته المميزة له عن بقية البشر، واللادينيون أيضا في القرون السابقة كان عندهم سحرة وشامانات ومشعوذين يستعينون بالشياطين أو بالدجل، أو كان لديهم فلاسفة يخلطون السحر مع الخرافة مع العلم مع العقل. أما اليوم فاللادينيون والملحدون لديهم هذه الصورة النموذجية للعالم المادي الذي تجاوز كل ما سبق وصار مجرد عقل يتأمل في مخرجات العلم التجريبي ليقدم لنا الحلول والأجوبة كلها. فإذا كان النبي عندنا هو المعلم لأنه ينقل مباشرة عن الله بواسطة الوحي، وإذا كان بوذا مثلا هو المعلم عند أتباعه لأنه متصل بالحقيقة المطلقة أيضا، فهوكينج الآن هو عند الملحدين المعلم الحقيقي الذي لا يخطئ. وبنفس قداسة النبي محمد وبوذا لديهم أيضا هذا النبي المقدس، وأتباعه أيضا يتعصبون له كما يتعصب المؤمن للنبي، مع مفارقة عجيبة وهي أن تبجيل المؤمن للنبي طبيعي ومفهوم طالما أن أتباعه يؤمنون أنه يأخذ من الله، لكن المفروض ما تكون لهوكينج أي ميزة طالما هو مثل أتباعه مجرد غبار نجمي تطور بالصدفة العشوائية كما يقولون. بالمناسبة التعليقات على هذا البرنامج في قناة ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي على يوتيوب تكشف فعلا أن غالبية جمهور هذا البرنامج من الملحدين، وأنهم يعتقدون أن ما يقوله هذا النبي الملحد بين قوسين لابد أن يكون هو الحق الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. اسمي ستيفن هوكينج، وأعتقد أن أي شخص يستطيع الإجابة عن الأسئلة الكبيرة بنفسه. لاحظوا هذا الأسلوب التسويقي، الأجوبة سهلة وممكن لأي واحد يحصل عليها بنفسه، يعني لا حاجة لنا لا لنبي ولا لفيلسوف. طيب لماذا نحتاج إذن للعالم العبقري؟ سنكتشف بالنهاية أن الجواب الذي يقدمه لنا هوكينج لا يخطر حتى على بال العلماء أنفسهم، بل هي نظريات خرافية لا تختلف عن أي أسطورة، ويريد هو أن يقنعنا بأن أي إنسان يمكن أن يحصل عليها بنفسه بمساعدة بعض الأشخاص العاديين وفريق من الخبراء. يقول هنا أنهم جاءوا بأشخاص عاديين حتى يقنعنا أن كل العوام سيكتشفون الحقيقة بأنفسهم، والعجيب أنهم ما عرفوها بأنفسهم كما يفترض،
بل هوكينغ سيعلمهم إياها كما سنرى طوال هذا الفيلم. يؤمن البعض بوجود أسمى وبأننا خلقنا لغاية، بينما يقول آخرون إن الحياة مجرد سلسلة أحداث عشوائية دون معنى حقيقي. لكنني أؤمن بوجود طريقة أخرى للإجابة عن السؤال. إن نظرنا للحقائق فقد نستطيع استنتاجها بأنفسنا. إذا اعتراف من البداية بأن ما سيطرحه هوكينغ هو مخالف للدين والإيمان بالله، وأيضا لا يؤمن بالصدفة العشوائية بالرغم من عدم وجود إله يشرف على الكون في رأيه، بل سيقدم لنا نظرية ثالثة ومع الإصرار على أنه ممكن نستنتجها بأنفسنا نحن العوام. لما أنا هنا؟ لا أستطيع أن أخبرك فعلا. هل أنا مجرد صدفة؟ لا أعتقد أننا كذلك. ذلك يفترض مسبقا أن أحدا قد وضعنا هنا. أنا موجود، هذا كل ما أعرفه. لاحظ هنا المتطوعون الثلاثة الذين يمثلوننا نحن العوام كلهم لا دينيون، كلهم لا يعرفون لماذا نحن هنا. يعني بكل براءة هوكينغ اختار ثلاثة أبرياء بسطاء لا يعرفون الحقيقة، وسيرينا الآن كيف يكتشفونها بسهولة حتى نقتنع معهم بما يريد هوكينغ زرعه في عقولنا. لكي نبدأ هذه الرحلة أريد من المتطوعين تحقيق إدراك أساسي، لذا فقد جئت بهم إلى هذا القصر الإنجليزي القديم عندما بني قبل حوالي 600 عام. كانت كلمة علم غير معروفة تقريبا. كان الناس يؤمنون أنه يتم التحكم بالكون بطريقة سحرية من قبل كائنات خارقة للقوة. طبعا النص الذي نسمعه كله لهوكينغ كله كلامه يقول إن الناس كانوا قبل 6 قرون يظنون أن السحر وراء كل شيء. هو يريد هنا أن يعلمهم العكس، يعني التلميح بأن الدين نفسه هو سحر، وأن السحر خرافة والعلم التجريبي هو الحقيقة الوحيدة. باختصار هوكينغ جاء بهم إلى هذا القصر ليجربوا تجارب ويمارسوا بعض الألعاب ويخبرونا كيف تعلموا منها الحقائق التي يريد أن يخبرنا بها عن طريقهم. وأول تجربة هي صحون طائرة في الهواء. بما أنه أدخلهم إلى مكان مخيف مظلم، فأول ما يخطر بالبال سحر وأشباح، ثم يكتشفون بالتجربة أن هناك مغناطيس. إذن السحر مجرد خرافة والعلم هو الذي يفسر كل شيء. وطبعا الدين مستبعد من البداية وكأنه غير موجود. شوفوا السذاجة، يعني إذا بدك تقنعني إنه السحر مجرد خرافة أحضر لي ساحر يدعي أنه يمارس السحر أولا ثم أثبت لي أنه دجال. حالما سقطت الأطباق سرعان ما تلاشت فكرة السحر وعزيت إلى أنها مجرد حيلة. إذن بكل سذاجة مثل طفل صغير تقدم له تجربة واحدة فيكتشف من خلالها حقيقة تنسف كل أفكاره المسبقة. هذا المتطوع كان يؤمن بالسحر والآن خلاص تلاشت لديه فكرة السحر. ببساطة أنا أشك بأن هؤلاء المتطوعين جابوهم فعلا من الشارع. أكاد أجزم أنهم يمثلون سيناريو متفق عليه مسبقا. الآن يخبرنا هوكينغ بشكل غير مباشر أن البشرية كلها كانت قبل نيوتن تظن أن السحر هو المفسر الوحيد للكون، ولما جاء هذا الإنسان الفرد اللي هو نيوتن بالقرن ال16 استيقظت البشرية وفهمت أن الكون له قوانين ممكن نفهمها. غير إسحاق نيوتن ودون مساعدة أحد الطريقة التي نرى فيها العالم. لم يعد السحر ضروريا لشرح آلية عمل الكون أو لماذا قد نكون موجودين. عرفتوا الآن ليش الغرب لا يعترف بفضل العلماء المسلمين في القرون الوسطى؟ يعني مثلا جابر بن حيان والخوارزمي والحسن بن الهيثم والبيروني وابن سينا والرازي والخازن وموسى بن شاكر وأولاده، كل هؤلاء أين ذهبوا؟ هذه ليست عنصرية فقط، بل لأن هؤلاء العلماء كان لديهم علم ودين معا. ما كانوا علماء ماديين فقط مثل هوكينغ ولا سحرة طبعا، كانوا يؤمنون بقوانين الكون وبأن الله هو الذي خلق الكون ويسيره بهذه القوانين. وحتى نيوتن كان مؤمنا أيضا ولكنه ما كان متدينا ولا أعطى الإله الدور الذي يستحقه، فلذلك رضوا عنه وجعلوه من أبطالهم كما يقول هوكينغ، وهو الذي فتح لهم الباب للخطوة التالية. لقد رأينا أن الكون محكوم بقوانين، لكن كيف يساعدنا ذلك على فهم سبب وجودنا هنا؟ أريد من المتطوعين الآن أن يفهموا كيف تؤثر قوانين الطبيعة في حياتنا كأفراد. هل لاحظتم سطحية التفكير؟ إذا فهمنا القوانين سنفهم لماذا نحن هنا. ما هي العلاقة بين فهم الكون وفهم الحكمة أو العلة أو الغاية؟ العلم يخبرنا كيف تحدث الأشياء وليس لماذا تحدث. لماذا هو دور الفلسفة في الأمور العقلية، وهو دور الدين والوحي في الأمور الغيبية، لكن
العلم ما له علاقة بكل هذا. بعدها يدخلهم هوكينج بتجربة جديدة عليهم تحريك النواة فيها بدرجة صحيحة مدروسة عبر الاختبار والتجربة حتى تسقط الزيتونة في كأس الخمر. بالنهاية وصل المتطوعون الثلاثة للنتيجة الصحيحة كما يريد، ولما تسمع كلامهم تكتشف فعلا أنهم يقرؤون سيناريو جاهز وكأنهم علماء وليسوا أشخاص جهلة يكتشفون بأنفسهم أسس التجربة العلمية وشروطها. إن كانت قوانين الفيزياء تنطبق كل مرة، عندها فإن كل ما يحدث هو ما كان يفترض أن يحدث. النتيجة ذاتها دائما. أجل. هذا صحيح تماما. تحدد صنع مزيج الشراب المثالي مجموعة من القوانين الموجودة مسبقا. عندما تكون القوانين عبر الكون معروفة، فإن من يطبق التجربة كائنا من كان يعرف ما سيتوقع. إنه يعرف دوما ما يحمله المستقبل، وذلك شيء مذهل. لاحظتم الآن الجملة الأخيرة؟ هذه هي الفكرة التي يريد هوكينج زرعها في رؤوسنا من كل هذه التجربة وتكسير الكؤوس، وهي أن اكتشافنا للقوانين سيسمح لنا بالتنبؤ بالمستقبل. هذه الفكرة باختصار هي جوهر فلسفة الحتمية. يقول أصحابها إن كل شيء بالكون محدد بمعايير دقيقة، ولو عرفت كيف يسير الكون ستعرف بالضبط ما سيحدث بالمستقبل. ويستشهد هوكينج بالعالم الفرنسي لابلاس الذي يعتبر من رواد الإلحاد في العصر الحديث، هو الذي أخذ فكرة سير الكون بالقوانين المحكمة من نيوتن وجعلها حتمية، وزعم أن الكون ليس بحاجة إلى إله خالق أو مدبر. وعلى فكرة قبل لابلاس وحتى بعده كان هناك فلاسفة يؤمنون بالحتمية أيضا، لكنهم لم يلحدوا واعتبروا أن الله تعالى هو خالق هذه القوانين الحتمية، لأنه لا بد من خالق وموجد واعي يختار الشكل الذي يوجد عليه الكون. لكن لابلاس اتخذ من الحتمية ذريعة لإنكار وجود الإله، ثم لحق به الآخرون. السبب الأساسي هو أن تلك الفترة التي تسمى بعصر النهضة تزامنت مع اكتشاف تهافت المسيحية، فكانت هناك كراهية مطلقة للأديان، وأيضا تزامن هذا مع ذروة نشاط الجمعيات السرية الشيطانية في أوروبا التي نشرت هذه الأفكار بين كل النخب. ولابلاس لم ينشر هذه الفكرة إلا بقوة السلطان لما أهدى كتابه إلى نابليون إمبراطور فرنسا بعد الثورة الفرنسية، والتي هي نشرت أيضا العلمانية والإلحاد بالقوة. لذا هل حياة الفرد محددة تماما كمزيج الشراب، أم أنه حر في خياراته؟ إنه السؤال الذي تصارع معه العلماء في مختلف فروع العلم لقرون. لكن علم الأعصاب الحديث قد كشف عن نتائج غير متوقعة. يعني الآن بعدما أخبرنا أن هناك خلاف بين الفلاسفة على الحتمية واللا حتمية، يوهمنا هوكينج بأن علماء الأعصاب حسموا الخلاف. طبعا هو يؤمن بأن العلم هو الحق المبين، والعلماء هم الأنبياء الذين لا يخطئون. تعالوا نشوف الآن ماذا اكتشف العلماء. وأنجز عالم النفس بنجامين ليبت تجربته الشهيرة جدا، إذ جعل الناس يتخذون قرارات بسيطة جدا تتعلق بتحريك أصابعهم، وفي ذات الوقت قام بتسجيل نشاط أدمغتهم. ما تظهره هذه التجارب هو أنه في اللحظة الزمنية عندما نعتقد أننا نقرر إلى حد ما على الأقل، فإن القرار قد تم اتخاذه مسبقا بواسطة نشاط دماغي لا واعٍ. الآن هوكينج سيعيد تجربة بنجامين ليبت التي أجريت عام 1983 على المتطوعين الثلاثة. المطلوب أن الشخص يضغط على زر في أي وقت يختاره ويحدد بالضبط الوقت الذي اتخذ فيه قرار الضغط. نتيجة التجربة أن الدماغ يأخذ القرار قبل نصف ثانية من التنفيذ، وهذا أمر فسره ليبت وأمثاله ومنهم هوكينج بأن القرار نتخذه باللاوعي وليس بالعقل الواعي، بما أن اللاوعي يؤثر فيه أي شيء مثل الذكريات والإشاعات والإعلانات ومؤثرات خارجية إلى آخره. إذن بالنتيجة ما في إرادة حرة، والقرار لا نتخذه بالعقل الواعي. صراحة أنا لما سمعت عن النظرية أول مرة أصابني بعض الخوف والقلق، لأنهم قدموها لنا على أنها اكتشاف علمي لما يحدث في الدماغ، لكن لما تفهم نتائج الدراسة وبدون تفسيراتها المتحيزة والفلسفية تدرك حجم الغباء وراء هذه النظرية. هناك علماء كثيرون سخروا من تفسير ليبت وأمثاله لهذا النشاط الدماغي، مثل ألفريد ميلي أستاذ الفلسفة بجامعة فلوريدا الذي ترأس مشروعا اسمه أسئلة كبرى عن حرية الإرادة، ووضع مع مؤلفين وباحثين أكاديميين آخرين خلال 4 سنوات مئات الكتب والمقالات عن هذا الموضوع. من هذه المقالات المترجمة أضع لكم رابطا لمقال لأحد زملائه واسمه إدي نامياس من مجلة ساينتفيك أمريكان، وسأضع لكم أيضا رابط لصفحة ميلي في موقع جامعة فلوريدا، وتجدون أيضا هناك روابط مهمة لأعماله. أما أهم كتب ميلي والذي يلخص فيه كل القضية ومناقشاتها فهو كتاب اسمه حر، لماذا لم ينفي العلم حرية الإرادة؟ هو كتاب صادر عن جامعة أكسفورد في عام 2014. قدم فيه ميلي محاججة منطقية لمغالطات ليبت،
ميلي لخص نظرية ليبت كما يلي: لدينا 3 مقدمات ونتيجة واحدة. أولا، الشخص يأخذ قرار تحريك يده قبل تحريكها بنصف ثانية. 2، البشر لا يتخذون أي قرارات واعية. 3، القرار لا يكون حرا إلا باتخاذه عن وعي. إذن النتيجة هي لا توجد حرية إرادة. ميلي يقول إن كل واحدة من المقدمات ال3 معرضة للنقد. مثلا الأولى، لم يثبت علميا أن القرار يتخذ بالفعل قبل الحركة بنصف ثانية، بل هناك تجارب أخرى تعارض ذلك. يقول ميلي إن النشاط الدماغي السابق على شعور الوعي بالقرار تم رصده في مناطق بالدماغ لها علاقة بالتهيؤ لتنفيذ أي حركة بدنية، يعني الدماغ يتهيأ ليعطي إشارة إلى الجسد كي يتحرك، وليس هذا دليلا على أن القرار تم اتخاذه باللاوعي. أيضا هناك علماء نفس مؤيدين لنظرية ليبت، ومع ذلك اعترفوا بأن تجربته تقوم على افتراض مسبق ومصطنع، فالنتائج كان يمكن أن تفسر بشكل مختلف تماما لو كان هدف الدراسة مختلفا. المقدمة الثانية فيها مغالطة التعميم، لأنه حتى لو قلنا أن تحريك اليد جاء بقرار مفاجئ وصادر عن اللاوعي، فماذا عن القرارات التي نتخذها على مهل وبعد دراسة وتأمل، مثل قرار الزواج والطلاق والعمل وإلى آخره؟ هذه القرارات هي المهمة في حياتنا، لكن ليبت وجماعته لم يدرسوها وعمموا دراسة تحريك اليد عليها، وهذا خطأ فادح. بالمناسبة نظرية ليبت التي أيدها الكثير من العلماء الملحدون تؤدي إلى مشكلة واضحة، وهي كيف سنحاسب المجرم على جريمته طالما هو غير حر ويتصرف بشكل لا واعي؟ لن تصدقوا سخافة الرد. مثلا عالم الأعصاب الملحد المشهور سام هاريس، أحد الفرسان ال4 لما يسمى بميليشيا الإلحاد الجديد، يقول: طبعا سنحاسب المجرم، ولكن عندما نحاكمه لن نفكر بأنه حالة فيزيائية للكون وفيها حالة فيزيائية للدماغ، ولن نعامله على أنه غبار نجمي تطور حتى صارت كائنا بشريا، بل سنحكم عليه أخلاقيا. بالله عليكم، هل هذا منطقي أو حتى أخلاقي؟ إذا الإنسان مجرد حيوان متطور من مادة معقدة وكل تصرفاته مجبور عليها، فمحاسبته إذن هي تصرف غير أخلاقي. هل نحاسب المجنون أو الحيوانات أو الأطفال؟ نحن في المنطق الإلحادي صرنا مثل هؤلاء، مرفوع عنا القلم. أعتقد أن الدماغ مصنوع من مادة، ويجب أن تتبع قوانين الطبيعة مثل أي شيء آخر في الكون. لا توجد مادة خاصة داخل رؤوسنا، لا شيء غريبا عن أجسامنا. هوكينج يلخص هنا رؤيته بكل وضوح، وهي الفلسفة المادية الصلبة التي تنفي وجود أي بعد روحي للإنسان. العقل هو الدماغ، والدماغ مادة فقط، وانتهى الأمر. العجيب أن هوكينج البروفيسور المشهور يتجاهل كل النقد الموجه لنظريات ليبت وغيره، يتعامل مع الأمر على أنه حقيقة علمية. هذا يشبه تصرفات الشباب اللي بيعملوا فيديوهات لتبسيط العلوم على يوتيوب لإقناع المشاهدين من الشباب الصغار وغير المختصين بقناعة فلسفية معينة، وهي غالبا تخدم أيديولوجيا الإلحاد بالنهاية. وحتى لو كانت الطريقة هي تجاهل نظريات ودراسات أخرى تكشف المغالطات المنطقية الفادحة. إذا كانت الحياة بكاملها محددة مسبقا بناء على العلم، إذن أنا لست متأكدا من تفسير كل ما نقوم به. هذا مشوش جدا، إنه بالفعل مشوش جدا. المتطوع مشوش. هذه نتيجة طبيعية للتطرف الفكري. لما يصر الإنسان على نفي وجود الروح وبنفس الوقت يشعر بأنه مختلف عن الجماد وليس مجرد كمبيوتر متطور، فلا بد أن يشعر بأنه مشوش جدا. هوكينج يشرح لنا بعد كل ذلك نظرية اللا يقين للعالم الألماني هايزنبرغ التي وضعها في عام 1927. خلاصتها أن سلوك الجسيمات المكونة للذرة من بروتونات والإلكترونات وغيرها هو سلوك عشوائي لا يمكن التنبؤ به ولا حتى دراسته. ممكن الجسيم الصغير يدور باتجاه عقارب الساعة الآن أو بالعكس دون أي مبرر، وحتى تحديد مكانه في لحظة معينة بناء على التنبؤ المسبق مستحيل. هذه النظرية متفق عليها بين كل العلماء. نتيجتها فلسفيا تدعم الإيمان أيضا، لأنها تسقط الحتمية نهائيا، الحتمية التي اعتمد عليها لابلاس وغيره قبل قرون لإثبات عدم الحاجة لوجود إله. الآن صرنا نرى أن الكون يسير بانضباط وتوازن دقيق، وهو ما يسمى بالإنجليزية فاين تونينج. بنفس الوقت هناك عشوائية هائلة على المستوى دون الذري، والعلماء ابتكروا مفهوم تأثير الفراشة، وهو أن رفة أجنحة فراشة صغيرة في لندن مثلا، وهي حركة عشوائية تحدث بأي وقت، يمكن أن تتراكم تأثيراتها على حركة الهواء المحيط، ثم على الضغط الجوي واتجاه الرياح وعوامل أخرى لها علاقة بالطقس، وهكذا حتى تصل إلى عاصفة في نيويورك.
هذا مثال بسيط وخيالي طبعا، لكن المقصود أنك مستحيل تتنبأ بأي ظاهرة طبيعية لأن العوامل المؤثرة فيها مستحيلة الرصد، ليس لأنها كثيرة جدا وما في كمبيوتر بالعالم بيقدر يستوعب حجمها الكبير لدراستها، بل لأنها أصلا تنشأ عن أمور عشوائية. مع ذلك يسير الكون بانضباط دقيق كما نرى. الكون غير واضح على المستوى الدقيق، مثل التكبير الشديد لصورة فوتوغرافية. قد يبدو هذا جنوناً، لكن يظهر أنه صحيح. أينشتاين كان في البداية يؤمن بالحتمية، وله مقولة مشهورة في نقاش بينه وبين نيلز بور العالم الدنماركي المشهور وأحد مؤسسي فيزياء الكم. قال له أينشتاين: الله لا يلعب النرد. طبعا نلاحظ أنه حتى مع إيمانه بالحتمية كان مؤمنا بالله. يقصد هنا أينشتاين أن الله لم يترك الكون يتصرف بعشوائية، بل وضع له قوانين، والأهم أن الله هو الذي وضعها وليست تلقائية كما كان يقول لابلاس. هناك من رد على أينشتاين بأننا حتى لو آمنا بالحتمية فلازم تكون حركة النرد قابلة للتنبؤ لو استطعنا أن ندرس حركة اليد والجاذبية والاحتكاك بالهواء والى آخره. عندها نتمكن من التنبؤ بالوجه الذي سيسقط عليه هذا النرد. لكن فيزياء الكم تقول لا، حتى لو درسنا هذه القوانين بكل التفاصيل فهناك نسبة صغيرة من العشوائية مستحيل نعرفها، ليس لأن أدواتنا قاصرة عن الرصد، بل لأن سلوك الإلكترونات أصلا عشوائي. فلو توقعنا مثلا أن النرد فيه مليار إلكترون ونصفها كان يدور باتجاه عقارب الساعة والنصف الآخر بالعكس، ممكن عشوائيا وبدون أي مبرر يدور 60% منها باتجاه عقارب الساعة، 40% بالاتجاه المعاكس، وهذا يعني تغير بسيط في حركة النرد. وبنفس الوقت ولنفس السبب ممكن تتغير حركة الهواء وتتغير حركة يدك أثناء الرمي، وهذا كله سيؤدي لانحراف بسيط جدا في حركة النرد والسقوط باتجاه غير متوقع. لاحقا معظم علماء الفيزياء مالوا إلى رأي بور وليس حتمية أينشتاين، فالله يحرك الكون ليس بالنرد بل بعشوائية منضبطة لا نقدر نحن البشر على رصدها، ولا يقدر الكون أيضا على السير بوجودها لولا وجود إله مدبر يسيرها بحكمة. العجيب بعد كل هذا أن هوكينغ وبدلا من أن يستنتج أننا بحاجة إلى إله يجنح إلى العكس. اسمعوا كلام المتطوعة التي تقول ما يريد لنا هوكينغ أن نفهمه: إنه ليس محددا مسبقا، إنه ليس الكون الذي يجري كما ينبغي له، وهذا ما يجعلني أشعر أنني محظوظة فعلا، لذا أنا صدفة كيميائية جئت إلى هنا عبر ضربة حظ. مغالطة هائلة، ليست هناك حتمية، إذن أنا صدفة كيميائية. فعلا الإلحاد لا يعتنقه الإنسان إلا بالإصرار على التمرد، هو حالة عناد فقط. اسمعوا الآن كلام هوكينغ: يبدو كأن الكون محدد مسبقا، لكنه يملك خيارات تقريبا مثل مفترق طرق. لذا يبقى السؤال: هل نحن أحرار لاختيار طريقنا؟ هنا نشعر وكأنه سيؤمن، هو يعترف بأن الكون محدد مسبقا وهناك خيارات محددة. طيب ماذا عن حرية الإرادة؟ أعتقد أن الجواب يكمن في فكرة تدعى نظرية الأكوان المتعددة، التي تقترح حدوث كل النتائج الممكنة. فعلا عجيب، تمخض الجبل فولد فأرا. طالما هناك حرية إرادة وخيارات متعددة فما بقي لهوكينغ أي مهرب للاعتراف بوجود إله وقضاء وقدر وإرادة بشرية إلا بافتراض أسطوري خيالي. هذه النظرية التي لا دليل تجريبي ولا رياضي عليها، بل ذكرنا سابقا في حلقات لماذا آمنت بالله أنه مستحيل علميا التحقق منها. هذه النظرية هي كل ما بقي في جعبة هوكينغ ودوكنز وغيرهم، هي آخر محاولة للهرب من الإيمان بخالق. كأنهم ربطوا كل الكيان الإلحادي العالمي المتبجح بفكرة خيالية يستحيل أبدا التحقق منها، مع أن كل رفضهم أصلا لفكرة الروح والخالق قائم على حجة أنه مستحيل نتحقق من هذه الغيبيات تجريبيا. طيب والأكوان المتعددة مستحيل نتحقق منها أيضا، لكن الحقيقة أنهم يرفضون أي تفسير غير مادي وليس أي نظرية صعبة التحقق. لذلك نظريات الأرض المجوفة والكائنات الفضائية المفروض تكون بهذا المنطق أكثر قبولا من خرافة اسمها الأكوان المتعددة. حتى يشرح لنا هوكينغ النظرية يضع المتطوعين مع عشرات المشاركين في صف واحد ويطلب من كل شخص أن يخطو خطوة إما إلى اليمين أو إلى اليسار، وهذا طبعا مع كل إشارة صوتية. بالنتيجة نرى الحركات عشوائية، كل شخص يتخذ قراره بشكل حر. يستنتج إذن أنه لكل شخص منا، يعني أنا وأنتم أيضا، لدينا نسخ لا نهائية من أشخاص حقيقيين من لحم ودم، وعايشين الآن في هذه اللحظة
في كون آخر، لكن بدلا من أن يجلس أحد النسخ المطابقة لي الآن على مكتب مثلا، فهو واقف الآن على رجليه، وبدل ما يكون لابس مثل هذا اللون اللي أنا لابسه الآن، فهو لابس قميص من لون آخر. كل مرة تشكلت فيها نسخ منك كانت عبارة عن خيار مختلف ضمن ذلك الطريق. كما لو كان دربا مختلفا ربما قد أوجد في كون مختلف. أجل. يعني نظرية في غاية السخافة. لو طبقنا تأثير الفراشة مفروض نصل لنتائج مختلفة أصلا. يعني مثلا لو كان هناك الآن شخص نسخة أخرى مني قرر يغير تغيير بسيط في حياته، النتائج ستكون مختلفة جذريا عما أعيشه هنا. الأكوان الموازية هي أكثر من مجرد نظرية مثيرة للاهتمام. في الحقيقة، إذا كان فهمنا الحالي للكون صحيحا، فأعتقد أنها حتمية. هنا مربط الفرس، يعني رجعوا للحتمية وتخلصوا من الحاجة للإله، وما زالوا مصرين على الإلحاد حتى لو كان مبنيا على خرافة يستحيل أن نتحقق منها. تعالوا الآن نراجع بسرعة تطور الفكرة. هوكينج وضع الدين والسحر من البداية في خانة واحدة وبدون دليل، ثم اعتبر السحر خرافة وأيضا بدون دليل، وقرر أن العلم هو الوحيد المفسر لكل شيء وبدون دليل لا علمي ولا فلسفي. ثم قال إذا فهمنا القوانين المحركة للكون فسنفهم لماذا نحن هنا، وأيضا دون تبرير لهذا الانتقال من المقدمة إلى النتيجة. وقال بما أننا اكتشفنا الكثير من القوانين فيمكننا التنبؤ بالمستقبل، ولجأ إلى تجربة ليبت في علم الأعصاب ليثبت أن قراراتنا تعود إلى اللاوعي، وأغفل كل النقاش والجدل حول صحة هذه النظرية ونتائجها الفلسفية. وعندما أثبت هايزنبرغ نظريته في اللا يقين واستحالة معرفة كل تفاصيل الكون والتنبؤ بالمستقبل، قرر هوكينج أخيرا أن يلغي الحتمية ويعتنق الصدفة البحتة ويتمسك بالملاذ الأخير للإلحاد، وهو افتراض وجود أكوان متعددة وأيضا دون دليل. وحتى يقنعنا بهذه الخرافة لجأ هوكينج إلى ما سماه علماء مرموقون يشاركونه نفس الهدف، وهو التمسك بالإلحاد. اسمعوا. يتشارك هذه الأفكار علماء مرموقون حول العالم. أعتقد أن نسخة العوالم المتعددة من ميكانيك الكم صحيحة. أظن أن هناك نسخا أخرى عديدة مني تتباعد قليلا بمرور الوقت، وهو سؤال غريب لأننا ربما لا نرى أبدا الأكوان الأخرى، لكن تم التنبؤ بها عبر فهمنا الأفضل لما نرى. وبالنسبة لي فمن واجب العلماء أن يأتوا بأفضل فهم يستطيعونه للعالم المادي، ثم يقبلوا بنتائجه، حتى النتائج التي لا تستطيعون رؤيتها. كلام لا يحتاج لتعليق. ماذا يختلف كلام كهنة الإلحاد عن أي كاهن في العصور الوسطى يؤمن بتجسد المسيح ولا يستطيع أن يثبته؟ شون كارول هذا من أقطاب الإلحاد هو ليس مجرد عالم فيزياء في معهد كاليفورنيا للتكنولوجيا، بل لديه أيضا نشاط موازي لنشاطه العلمي لترويج الإلحاد، حتى أنه يرفض المشاركة في أي مؤتمر ترعاه مؤسسات لها علاقة بالكنيسة حتى لا يفهم منه أنه يدعم المصالحة بين العلم والدين. الآن وبكل براءة المتطوعون الثلاثة اكتشفوا الحقيقة التي أراد أن يوصلها إلينا وإليهم المعلم ونبي العلم هوكينج، وهي أن هناك أكوان متعددة ونحن اخترنا أن نكون في هذا الكون تحديدا من بينها. هل هناك دليل علمي أو رياضي أو حتى نبي مرسل ادعى ولو مجرد ادعاء أنه اتصل بالحقيقة المطلقة أو بقوة سامية أو بإله أو أي شيء ليخبره بهذه المعلومات الغيبية؟ طبعا لا. بماذا يختلف إذن هوكينج عن أي فيلسوف من فلاسفة الباطنية الغنوصية والمدرسة الأفلاطينية الإشراقية الذين تخيلوا أن هناك إلها على هيئة عقل أول ويفيض عنه عقل فعال ثم تفيض عنه عقول أخرى وصولا للبشر؟ بماذا يختلف إذن عن كهنة بلاد الرافدين ومصر والهند الذين وضعوا قبل آلاف السنين خرافات للخلق الأسطوري دون أي دليل؟ هذا سؤال أوجهه للشباب الملحدين المهووسين بالعلم التجريبي. فكروا بكل صدق بينكم وبين أنفسكم ثم قرروا. بالمقابل لدينا رجل اسمه محمد بن عبد الله نشأ في بيئة وثنية، لم يثبت عليه أنه جرب يوما واحدا أي فلسفة أو أي عبادة منحرفة، لم يكذب ولم يخطئ خطأ واحدا من أخطاء الشباب والمراهقين، ولما بلغ سن 40 قام بكل تواضع وخاطر بحياته لينادي بين قومه بأنه نبي مرسل من الله برسالة لا تناقض العقل والفيزياء، وفيها أن هناك إلها مفارقا خلق الكون ثم خلق آدم وإبليس، وأشهد بني آدم عندما كانوا أرواحا لم تتجسد بعد على أنه خالقهم فشهدوا، ثم أنزل آدم وإبليس من الجنة إلى الأرض لتعيش سلالة البشر والجن في امتحان إلى أجل غير معروف، وأرسل رسلا إلى البشر والجن ليحذروهم
من خطر إبليس وقومه من الجن والإنس معا، وينبهوهم إلى فتن الدنيا وإغراءاتها، ويذكروهم بأن الأجل قريب والحساب محتم. وعندما تحدى المكذبون محمدا أثبت دعواه بمعجزات كثيرة، وترك لنا من بعده معجزة القرآن الذي لم يتغير فيه شيء. أما هوكينج فقدم لنا كما رأينا قصة الأكوان المتعددة الموجودة تلقائيا بدون خالق ولا مدبر، وكل واحد فينا اختار بشكل غير معروف أن يكون في أحد هذه الأكوان ليمارس فيه حريته، وعندما سيموت ليس هناك أي مصير معروف ولا حتى محتمل. الآن أي القصتين أكثر قابلية للتصديق؟ قصة محمد بن عبد الله أم قصة هوكينج؟ أنا شخصيا أؤمن بأن كل شخص قادر على معرفة الجواب، ولكن ليس مثل هوكينج الذي زعم ببداية هذا الفيلم أن كل شخص قادر على معرفة الغيب وعن طريق العلم، بل زعم في بعض كتبه أنه سيفهم ما سماه عقل الإله، أي سيكتشف نظرية كل شيء. ثم هو نفسه تراجع قبل موته واعترف باستحالة معرفة الإنسان لكل شيء. لذلك باختصار أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إذا أعجبكم هذا الفيديو ووجدتم فيه فائدة ساهموا في نشره وشاركوا في الأجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.